بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بالجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقوموا بتصحيح هذا التمرين كما كتشوفوا. الدرس l'arithmétique dans N ولا l'ensemble des entiers naturels et notions d'arithmétique بالنسبه للنيفو tronc commun scientifique et bien sûr الشعبة ديال التكنولوجيا. اذا التمرين كيقول trouver toutes les solutions de l'équation x carré moins y carré égale à 51 dans un carré. اولا هاد الان كاري هي المجموعه اللي مكونه من الازواج لي كوبل. هادوك لي كوبل اكس و ايغريك بزوج بهم خصهم يكونوا دي زونتي ناتوريل، مجموعه كنرمز لها بالان كاري. بالنسبه لليكواسيون اكس كاري موان ايغريك كاري تقدر تكون عندها اون انفينيتي دي سوليسيون في الار ولا في زد ولا في اي اونسومبل. اي بويسك رانا خدامين فقط في لونسومبل ان كاري غادي يكون عندنا دي سوليسيون اللي فيني محدودين. دونك كيفاش غادي نديرو نجاوبو عليهم؟ هادشي اللي غادي نشوفو في التصحيح. قبل من هادشي عندنا السؤال الزاوج كيقول لك ديتيرميني لي كوبل ا بي دي زونتي ناتوريل تيل كو. غادي نحدد هادوك لي كوبل هادوك الازواج ا بي اللي بطبيعه الحال ا والبي خصهم يكونوا اعداد صحيحه طبيعيه، بحيث ا كاري موان بي كاري ايت ايغال 7344 et le PGCD de ces nombres a et b est égal à 12. Pour la solution, donc pour la solution que j'ai déjà préparée et se fait maintenant de la expliquer, d'abord, notre équation x carré moins y carré est équivalente à x plus y, facteur de x moins y est égal à 51. هنا خدمنا المستبقة الهامة l'identité remarquable. Ça veut dire que x moins y et x plus y sont des diviseurs de 51. كما كتشوفوا هذه الكتابه هذه كتبين لي ان x زائد y و x ناقص y هما قواسم ل 51. اذا دابا ما عليا الا نحدد القواسم ديال 51 لي ديفيزور دو 51. on a 1 3 16 et 51 sont les diviseurs de 51. هذوما القواسم اللي عندنا ديال 51. وبما ان 51 هو هذا البرودوي او لا بالاحرى بما ان x ناقص y و x زائد y هما لي ديفيزور ديال 51، دونك هاد x ناقص y غتساوي سوا 1 soit 51, soit 3, ou bien 16. De même pour x plus 1, plus y, pardon, x plus y c'est 51, ou bien 1, ou bien 16, ou bien 3. هنا واحد الحاجه نشير لها ان بامكاني نحسم ونحصل فقط على جوج ديال النظمات دو سيستيم اكزاكتومون كار دون ان لا سوم x plus y est supérieure égale à x moins y. x زائد y كبر من x ناقص y. دونك بحال في هذه الحاله هذه x ناقص y خديتها كتساوي 1 مزيان، x زائد y كتساوي 51 حتى هي، ولكن x ناقص y كتساوي 51 هذه راه امبوسيبل، وحنا غادي نشوفوا جماعه بلي غتعطينا واحد الريزولتا كي هي امبوسيبل. علاش x ناقص y ما تقدرش تساوي 51 والعكس بالنسبه لواحد بالنسبه ل x زائد y؟ لان x ناقص y هي صغر من x زائد y. ولكن علما اننا ما تبوزاتش علينا لا كيسيون في الاول غادي نحاولوا نخدموا عادي. غادي ناخذ x moins y سي 1 et x plus y 51 ou bien x moins y 51 et x plus y سي 1 ou bien x moins y 3 x plus y 16 لان 51 هي 3 في 17 وهي 17 في 3، دونك x ناقص y كتعطي 17 ولا x زائد y كتعطيني و بيان سور x زائد y كتعطيني 3. غادي نحلوا كل نظمه بوحدها. الطرق ديال الحل ديال النظمات لي سيستم عندي طريقه التعويض وطريقه التاليفه الخطيه كنا ديجا شفناها في السنه الختاميه من السلك الثانوي الاعدادي. دونك الا جينا نحلوا باي طريقه حلينا غادي نلقاو ان x كتساوي 26 في الحاله الاولى، x كتساوي 26 و y كتساوي 25. هذه النتيجه اللي مقبوله لان 26 و 25 اعداد صحيحه طبيعيه. اما بالنسبه للحاله الثانيه تعطيني اللي قلت لكم ديجا ما يمكنش، تعطيني x 26 و y ناقص 25، هذا امبوسيبل. بوغ لو ترويزيام كا x غتعطيني 10 et y 7. et pour le dernier cas ces résultats sont impossibles car moins 7 n'est pas un entier naturel. دونك لقينا فقط الازواج اللي نقدروا ناخذوا x 26 y 25 دونك كيما درنا هنا، او بيان هاد لو كوبل هذا سو كوبل x égale 10 et y 7. دونك هكا نكون جاوبنا على السؤال الاول. السؤال الثاني اللي قال لي déterminer les couples A B des entiers naturels tels que
A carré moins B carré, c'est 7344 et log PGCD c'est 12. كيفاش غادي نتعامل مع هذه النوعيه ديال الاسئله؟ بالنسبه كما كنقول لكم الطريقه باش راني خدام دابا هي باش نقدروا نخدموا اي نوع ديال الاسئله ولا اي اسئله من هذا النوع. شوفوا لا سوليسيون. Deuxième question. Notre système, si la différence A carré moins B carré est égale à 7344 et alors PGCD c'est 12. ملي كنقول انا بي جي سي دي يعني بلي غران كومان ديفيزور، بمعنى في نفس الوقت هذا العدد 12 راه كيديفيزي ا يديفيز لو نومبر بي. On a PGCD de AB égale 12, donc A est égal à 12x avec x en entier naturel, ou bien B est égal à 12y avec y en entier naturel. هنا بالنسبه اللي ما توضحتلوش الصوره حنا كنقولوا ان 12 ديفيز A. 12 ديفيز ا راه كتعني ان ا ايت مولتيبل دو 12 بمعنى راه كيساوي 12 في واحد العدد صحيح طبيعي. بنفس الطريقه بالنسبه لبي. هنا دابا غادي نجي نشوف شنو كيقول الشق الاول من النظام اللي عندي. المعطى الاول اللي هو ان ا كاري ناقص بي كاري كتساوي 7344. هذا راه ايكيفون ان 12 اكس. هنا عوضت غير ا باش عوضتها ب 12 الاكس. 12 اكس كاري موان اي كاري moins 2y carré c'est 7344. من بعد ما غادي نشر المستطابقه الهامه 12 اس 2 هي 144 بمعنى 144 اكس كاري ناقص 144 y كاري كتساوي 7344. غادي نقسم الاعداد كلهم على 144 غنلقى في الطرف الاول غنلقى ان اكس كاري ناقص y كاري وهاد 7344 يمكن لكم تاكدوا منها الا قسمناها على 144 غتعطيني 51. كما كتلاحظوا ان هذا لو سيستم هذا باش نحل هذا النظام هذا السيستم اللي فيه جوج ديال المعطيات خصني نحل هذه المعادله اكس كاري موان اي كاري ايغال 51. هذه ديجا حليناها قبل ولقينا لي كوبل اي دابري لو ريزولتا دو لا بروميير كيستيون اون شنو لقينا ان اكس هو 26 و y 25 او لا اكس هو 10 و y 7. دابا كيفاش غادي ندير نوصل للمجاهيل ديالي اللي هما ا و بي اللي راني باغي في السؤال الثاني. حنا لقينا اكس هو 26 عندنا هي 12 في اكس يعني غادي نضرب غير 12 في 26. كذلك في الايغريك 25 غادي نجي نضرب كما كتشوفوا ايغريك 25 25 غادي نضرب 12 في 25 غادي نلقى العدد بي. بنفس الطريقه غادي نتعامل مع لو كوبل لو دوزيام كوبل اكس ايغريك 17. دونك هاد 10 هادي غادي نضربها في 12 و7 غادي نضربها في 12 وغادي نلقاها هكا الزوج A, B. Et par suite, notre solution, c'est le couple AB le couple AB appartient à l'ensemble qui contient deux couples. Soit le couple 312, 300, c'est-à-dire X c'est A plutôt c'est 312 et B c'est 300, ou bien notre deuxième couple c'est 120 et 84. Et voilà, on a terminé la correction de cet exercice. Merci pour votre attention et bonne chance pour tout le monde.